السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم. أنا كريمان ودي قناتي لتعليم فنون الكروشيه والتريكو. لو أول مرة تشوفوني ما تنسوش تشتركوا في القناة. النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض بلوفر كات تريكو. هستخدم فيه خيط هيمالايا بيج. هحتاج تقريبا 600 جرام. البلوفر النهاردة بنشتغله لوزن من 75 ل80 كيلو. ولو تحبوا تشتغلوا لوزن من 60 ل65 كيلو هنشتغل 65 غرزة، وكمان لوزن 50 كيلو هنشتغل 55 غرزة. أما لو بنشتغله لوزن 50 كيلو فهنعمل عدد من الغرز 55 غرزة. البلوفر زي ما انتم شايفين كده مشغول برقبة طويلة. لو حابين تعملوه برقبة صغيرة هشرحها في نهاية الفيديو إن شاء الله لما يجي وقت شغل الكولا هقول لكم ازاي نعمله برقبة قصيرة. هستخدم إبرة تريكو مقاس 6 مللي، وهبدأ أشتغل الغرز بتاعتي. نجيب الخيط بعمل عدد من اللفات على الإبرة يساوي عدد الغرز اللي أنا هشتغله. يعني أنا هشتغل 75 غرزة، هعمل 75 لفة. بس الأول هسيب طرف كده من الخيط عشان أعرف أشطب الطرف، وبعد كده هعمل 75 لفة. كده اشتغلت ال75 لفة. هفك بقى اللفات بس بعد ما أعلم الخيط، يعني أحط إيدي كده على نهاية الخيط وأفك اللفات من على الإبرة. هحط الخيط اللي عمل معايا ال75 لفة على الشمال وبكرة الخيط على اليمين، وابدأ احط الخيط كده من عند العلامة على الإبرة واشتغل 75 غرزة. الخيط اللي عمل 75 لفة ده اللي هحتاجه عشان اعمل 75 غرزة. هشتغل 75 غرزة. كده خلصت 75 غرزة، وهبدأ اشتغل البليسيه اللي على البلوفر من تحت. البليسيه اللي انا هشتغله غرزة عدل وغرزة مقلوب، ولكن عندي اول غرزة واخر غرزة هما غرز الحافة. ليهم طريقة معينة كده في الشغل، هي طريقة سهلة. اني اول غرزة في السطر بنقلها دايما، يعني اول غرزة ما اشتغلهاش ابدا، بنقلها. شفتوا دخلتها ازاي في الإبرة وبعد كده سحبتها على طول. بعد كده هشتغل غرزة عدل وغرزة مقلوب. بصوا تلاحظوا كده ان الغرزة فكت عادي جدا، بس اهم حاجة ما اسيبش الخيط من ايدي، وابدأ اشتغل غرزة عدل. تمام، واجيب الخيط لقدام واشتغل غرزة مقلوب، غرزة عدل، وغرزة مقلوب، غرزة عدل وغرزة مقلوب لحد نهاية السطر. هكمل السطر غرزة عدل وغرزة مقلوب، وارجع اقول لكم اخر غرزة في السطر هنشتغلها ازاي، اللي هي غرزة الحافة التانية. في اخر غرزة في السطر بنشتغلها
ولما نيجي نلف الشغل ونبدأ نشتغل السطر اللي بعده بننقل الغرزة الأولى. يعني احنا كل سطرين بنشتغل أول غرزة في السطر مرة واحدة بس، وآخر غرزة في السطر برضو مرة واحدة بس. أنا كده اشتغلت أهو السطر كله غرزة عدل وغرزة مقلوب، انتهى معايا بغرزة عدل. غرزة الحافة بنحدد لها، يعني ممكن نشتغلها على طول عدل أو على طول نشتغلها مقلوب. طريقة شغلها بيكون ليها علاقة بطريقة نقل الغرزة في السطر اللي بعده. شفت أنا اشتغلتها في آخر السطر، في أول السطر اللي بعده بنقلها. يبقى أنا بشتغل الغرزة اللي هي الأولى والأخيرة في الشغل، بشتغلها مرة واحدة كل سطرين. تمام. أنا عشان اشتغلتها عدل فنقلتها مقلوب. يعني إيه نقلتها مقلوب؟ يعني اشتغلتها أو حطيت الإبرة فيها كأني هشتغلها مقلوب، وبس نقلتها ما اشتغلتهاش. وبشتغل بقى فوق العدل عدل وفوق المقلوب مقلوب. دي غرزة مقلوب بشتغلها مقلوب، ودي غرزة عدل بشتغلها عدل. شايفين؟ ده كده السطر التاني. أنا هشتغل من غرزة البليسيه دي 10 سطور، اللي هو ايه، أنا هشتغل فوق العدل عدل وفوق المقلوب مقلوب. وطبعا أول غرزة في السطر بنقلها مقلوب، وآخر غرزة بشتغلها عدل. كده أنا اشتغلت 10 غرز. بعدهم ازاي؟ باجي على السبعات ديت وأعد كل 7 منهم بتمثل سطر عندي. أنا اشتغلت 10 سطور. بعد كده بقى هشتغل الغرزة اللي هي غرزة البلوفر أصلا، اللي هي سطر عدل وسطر مقلوب. نقلت الغرزة الأولى وهشتغل كل الغرز عدل لحد نهاية السطر. آخر غرزة في السطر بشتغلها عدل، وهقول لكم لو اتلخبطتوا في سطر من السطور واشتغلتوها مقلوب بحكم اتجاه السطر هتعملوا ايه. ده شكل السطر كده، وده ظهر الشغل المقلوب. يبقى انا عايزة ايه؟ عايزة الوش المقلوب يبقى كله في اتجاه واحد، والغرزة العدل تبقى كلها في اتجاه واحد. يبقى انا هشتغل فوق المقلوب مقلوب وفوق العدل عدل. نقلت الغرزة الأولى وهشتغل كل الغرز عدل لحد نهاية السطر. ده شكل كده السطر المقلوب. يبقى المقلوب فوق المقلوب، والناحية التانية أو الجنب التاني هنلاقي العدل كله فوق العدل. كده سطرين. أنا بقى هشتغل 40 سطر، سطر عدل وسطر مقلوب، دول سطرين، وهكرر السطرين دول كمان 19 مرة. ال40 سطر دول مفيهمش أي حردة ولا تنقيص ولا تزويد. نفس الشيء. شايفين دي غرزة الحافة بتعمل معانا الشكل ده. الطرف ده بيكون مهم قوي في الخياطة. وهنشتغل بقى 40 سطر وارجع لكم مرة تانية. كده أنا اشتغلت ال40 سطر، سطر عدل وسطر مقلوب. بنعد السطور دي ازاي؟ بنيجي من عند الغرزة المقلوب ونعد السبعات دي زي ما عدينا بالظبط
سطور البليسيه اللي في أول البلوفر، كل 7 منهم بتمثل سطر. أنا اشتغلت 40 سطر. بعد كده هبدأ أنقص بقى وأعمل حردة الباط. التنقيص بيكون عبارة عن غرزة واحدة كل 4 سطور. بنقل الغرزة الأولى، شايفين الغرزة عاملة ازاي؟ هي الغرزة قدامي مقلوب بدخل فيها الإبرة كأني هشتغلها مقلوب وبعدين أنقلها عادل، بدخل فيها الإبرة كأني هشتغلها عادل وبعدين أنقلها. هي ده اللي بيخلي معانا شكل الغرزة بتاعت الحافة يبقى مظبوط. التناقص بيكون إني أشتغل غرزتين مع بعض. الغرزتين اللي بنقصهم في أول السطر بشتغلهم من الخلف بالشكل ده. كده أنا قللت غرزة في أول السطر، بكمل السطر عادل لحد ما يفضل عندي 4 غرز قبل نهاية السطر. كده أنا خلصت السطر، باقي عندي 4 غرز. بعمل التناقص التاني اللي في نهاية السطر، بشتغل غرزتين مع بعض، ولكن المرة دي بشتغلهم بالطريقة العادية بتاعتي، بطريقة شغل الغرزة العادل. بشتغل الغرزتين دول مع بعض بالشكل ده، وبشتغل آخر غرزتين وغرزة الحافة بشتغلها عادل. يبقى أنا عملت تناقص في أول السطر وفي آخره. بعد كده هشتغل سطر مقلوب 3 سطور، سطر مقلوب، سطر عادل، سطر مقلوب مرة تانية، وهقلل المرة اللي بعديها في السطر العادل. هشتغل 3 سطور اللي هو السطر المقلوب والسطر العادل والسطر المقلوب مرة تانية، وارجع لكم عشان نقلل مرة تانية. كده أنا اشتغلت 3 سطور بعد التنقيص. دي غرزة التنقيص اهي، غرزتين فوق بعض، 1 2 3. اشتغلت 3 سطور بعديها، وبعد كده هبدأ اشتغل التنقيص التاني. الغرزة قدامي هي مقلوب، بشتغلها مقلوب أو بنقلها مقلوب. برجع الخيط للخلف وبشتغل غرزة كمان عادل، وبعمل تنقيص في الغرزتين اللي بعد كده بشتغلهم مع بعض عادل من الخلف. كده أنا عملت التنقيص التاني. هكمل باقي السطر عادل واعمل تنقيص كمان في آخر السطر. كده أنا اشتغلت السطر كله عادل ما عدا آخر 4 غرز، وهشتغل غرزتين مع بعض من الأمام عادي، وبعد كده بشتغل غرزتين عادل. بعد كده هشتغل كمان 3 سطور، سطر مقلوب، سطر عادل، سطر مقلوب، وابدأ اعمل التنقيص التالت بعديهم. طب انا هشتغل كام مرة تنقيص؟ هشتغل 6 مرات، اشتغلت معاهم 2، وهشتغل كمان 4 مرات تناقص. بشتغل سطر فيه تناقص و3 سطور بدون تناقص. انا كده خلصت التناقص بتاع حردة الباط. 1 2 3 4 5، واخر سطر اشتغلته كان تناقص. وده من الجنب التاني، ديت اماكن التنقيص. بعد ما خلصت التناقص بتاع حردة الباط، المفروض ان انا اعد السطور من اول البلتيه، يكون اجمالي عدد السطور 61 سطر. دلوقتي بقى هشتغل جزء من سطر عادل وسطر مقلوب زي اللي اشتغلته بالظبط بعد ما اشتغلت البليسيه بتاع البلوفر. هشتغل 15 سطر، 15 سطر، سطر عادل وسطر مقلوب، وارجع لكم مرة تانية.
كده انا اشتغلت اهو، ده اخر تنقيص، ومن بعده اشتغلت 15 سطر، سطر عدل وسطر مقلوب. بعد ما اشتغلت ال15 سطر هبدأ اعمل حردة الرقبة بتاعة الوش. هنبدأ نرسم كروكي بسيط كده للبلوفر. دي طبعا حردة الرقبة بتاعة الوش لأنها هتكون مختلفة عن حردة الرقبة بتاعة الظهر. اشتغلت كده 75 غرزة، وعملت بليسيه 10 سطور، 10 سطور بليسيه. بعد كده اشتغلت 40 سطر، سطر عدل وسطر مقلوب. تمام. بعد كده حردت حردة الإبط. كانت تقليل 6 غرز من كل جنب، يعني قللت 12 غرزة. أصبح عندي عدد الغرز 75 ناقص 12، 63 غرزة. اشتغلتهم 15 سطر. ال15 سطر دول برضو سطر عدل سطر مقلوب، أو سطر مقلوب سطر عدل. بدأنا الأول بالسطر المقلوب. المكان ده زي ما قلت لكم كان 75 ناقص ال 12 غرزة، بقوا 63 غرزة. احنا عايزين عرض الكتف يكون 15 غرزة. تمام. يبقى أنا فتحة الرقبة دي هتكون كام غرزة؟ هنقول ال63 ناقص 15 و15 30 غرزة، هيبقى 33 غرزة هي فتحة حردة الرقبة. في النص كده بالظبط هنقفل 17 غرزة، يبقى 33 ناقص ال17 غرزة دول، يفضل عندي 16 غرزة. ال16 غرزة دول هما اللي أنا هنقصهم أو هحردهم من الجنبين. يبقى هحرد نصهم من الجنب ده ونصهم من الجنب ده، يبقى هقسمهم على 2، لأن نص الغرز هيتنقص من جنب والنص التاني من الجنب التاني. يبقى 16 على 2 هيساوي 8 غرز. يبقى أنا هنقص 8 غرز من الجنب ده و8 غرز من الجنب التاني، 8 غرز من كل جنب. طيب احنا بقى عايزين نعرف طريقة تنقيص ال8 غرز دي هيكونوا ازاي. هنقص الأول غرزتين وغرزة، يفضل عندي 5 غرز. هنقصهم غرزة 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 5 مرات تناقص، ولكن من منطقة مختلفة عن المنطقة اللي هنقص منها الغرزتين والغرزة. هنشوف الطريقة دي ازاي بقى عملي على البلوفر. تمام. ده البلوفر اللي احنا اشتغلناه، او الجزء اللي احنا اشتغلناه. انا هقفل ال17 غرزة اللي في النص. طب انا هعرف منين ال17 غرزة اللي في النص؟ انا عندي 63 غرزة، هطرح منهم ال17 غرزة، هيفضل عندي 46 غرزة. ال46 غرزة دول هقسمهم على 2 هيساوي 23 غرزة. يبقى أنا هشتغل 23 غرزة، هقفل 17، ويفضل عندي 23 غرزة تانيين هشتغلهم في آخر السطر.
يبقى هشتغل دلوقتي 23 غرزة. كده انا اشتغلت 23 غرزة، ودلوقتي هقفل 17 غرزة في النص. هشتغل غرزتين، 1 2، واقفل غرزة، بنزل كده الغرزة اللي ورا، اشتغل غرزة كمان عشان يبقوا غرزتين وانزل الغرزة اللي ورا، 2 كده، 3، 4، 5، 6، كده قفلت 17 غرزة، وهبدأ أكمل ال23 غرزة التانيين. كده 2، 3، 4، 5، اشتغلت 23 غرزة التانيين، ودلوقتي هبدأ أحرد بقى كل جنب من الجنبين لوحده. هحرد الجنب ده لأن هو اللي عنده طرف الخيط، وبعد كده هضيف طرف خيط تاني واحرد الجنب التاني. أنا عايزة أحرد من الجنب ده، فهشتغل السطر المقلوب ما عدا آخر غرزة دي. لو اشتغلت الغرزة دي هتعمل معايا ارتفاع كده في نص الحردة، مش هيكون شكله لطيف أبدا، فأبدا مش بشتغل الغرزة دي اللي في نص الحردة. هلف الشغل وهشتغل السطر المقلوب ما عدا آخر غرزة، بنقل الغرزة الأولى وبكمل كل الغرز مقلوب ما عدا آخر غرزة. كده اشتغلت السطر المقلوب ما عدا آخر غرزة، لأن الغرزة دي لو اشتغلناها مش هتخلي الحردة انسيابية، بالعكس هتعمل فيها زي تدرجات كده وسلالم، لأنها بتعمل ارتفاع للسطر، فأنا مش بشتغلها أبدا. يعني في نص الحردة ما بشتغلش آخر غرزة. دلوقتي هلف الشغل وابدأ أعمل أول تناقص في حردة الرقبة. أول سطر في التناقص قلتلكوا إن احنا بنشتغل غرزتين تناقص، ودايما أول غرزة فيها الخيط، يعني دي الغرزة الأولى اللي فيها الخيط بنقلها، وبنقلها زي وضعها، يعني هي شكلها عادل أهي، بدخل الإبرة كأني هشتغلها عادل وانقلها، وأقفل غرزة، هشتغل غرزة كمان عادل وأقفل الغرزة التانية. يبقى أنا كده قللت سطرين، سوري غرزتين. هكمل السطر كله عادل، هكمل بقى السطر عادل وهشتغل السطر المقلوب ما عدا آخر غرزة.
كده انا خلصت السطر المقلوب وما اشتغلتش اخر غرزة زي ما قلت لكم. هلف الشغل عشان اعمل التناقص التاني. بنقل اول غرزة فيها الخيط زي وضعها، هي عدل فانا بنقلها عدل، وهقفل غرزة. كده انا عملت السطر التاني في التناقص. بكمل بقى بقية السطر عدل. هكمل بقى بقية السطر عدل واشتغل السطر المقلوب كمان ما عدا اخر غرزة. كده اشتغلت السطر المقلوب. دلوقتي عندي اخر غرزة دي هشتغلها ولا مش هشتغلها؟ انا هشتغلها لاني هنقص من منطقة مختلفة، مش هنقص من نفس المكان. فخلاص مش هتعمل معايا اي تدرجات والسطر هياخد ارتفاعه العادي. فعشان كده بشتغل اخر غرزة لاني مش هنقص من نفس المكان دوت في السطر الجاي. منطقة التنقيص بعد كده هتكون بعد 5 غرز. عشان كده اشتغلت اخر غرزة، يبقى انا هشتغل 5 غرز وبعد كده هعمل تناقص. التناقص بعد كده هيكون في الغرزة السادسة والسابعة. يعني هشتغل 5 غرز وبعد كده الغرزتين اللي بعد كده هشتغلهم مع بعض. بنقل الغرزة الأولى وبشتغل كمان 4 غرز، 3 كده 4 5. تمام كده 5 غرز. بعد كده هشتغل الغرزتين اللي بعد كده معا من الخلف، هشتغلهم مع بعض من الخلف. يبقى أنا كده نقصت غرزة. هكمل بقية السطر عدل. وهشتغل السطر المقلوب كمان ونرجع ننقص مرة تانية. خلصت السطر المقلوب، هلف الشغل، هعمل نفس طريقة التناقص مرة تانية. بنقل الغرزة الأولى واشتغل كمان 4 غرز بعديها عشان يبقى الإجمالي 5 غرز. كده 4 5. تمام. وبعد كده بشتغل الغرزة السادسة والسابعة مع بعض من الخلف، عدل من الخلف. تمام. هكمل السطر كله عدل واشتغل السطر المقلوب وارجع انقص مرة تانية في السطر العدل. طب انا هعمل كده كام مرة؟ انا عايزة انقص 5 مرات، عملت منهم مرتين وهعمل كمان 3 مرات. يبقى انا نقصت كده مرتين وهعمل كمان 3 مرات تناقص. بنقص في السطر العدل وبشتغل السطر المقلوب بدون تناقص. بعد اخر تناقص هشتغل السطر المقلوب وارجع لكم نقفل مع بعض الكتف ده. كده انا خلصت مرات التناقص. 1 2 3 4 5. تمام. انا كده عملت 5 مرات تناقص. هشتغل كمان السطر المقلوب. عدد الغرز عندي 15 غرزة. عملت كمان 3 مرات تناقص بعد المرتين اللي اشتغلتهم معاكم، فنقصت ال5 غرز بالإضافة إلى 3 غرز اللي أنا نقصتهم في أول السطر. يعني نقصت ال8 غرز وأصبح عندي عدد الغرز 15 غرزة. هشتغل سطر مقلوب وهرجع أقفل الكتف دوت في السطر العدل عشان نبدأ نحرد مع بعض الكتف التاني. هبدأ أقفل الكتف بنفس الطريقة اللي قفلنا بيها ال17 غرزة اللي كانوا في النص. بشتغل غرزتين
كده انا خلصت كتف وهبدأ احرد الكتف التاني. طريقة حردة الكتف التاني نفس الكتف ده بالظبط، ولكن هنحرد على المقلوب. يعني ايه هنحرد على المقلوب؟ يعني آم، سطر التناقص بيكون السطر المقلوب مش السطر العدل. طيب دلوقتي انا هنقل الغرز دي على السنارة التانية. هشتغل السطر العادل وابدأ انقص من السطر المقلوب. برضو هشتغل السطر العادل مع ده اخر غرزة. هجيب طرف خيط انا هنا عملت غلطة ولكن صلحتها وانا بشتغل الجزء التاني. المفروض ان احنا اول غرزة في السطر مش بننقلها، فالمفروض ان احنا نضيف الخيط من الغرزة التانية. تمام. هشتغل السطر العادل كله ما عدا اخر غرزة. هلف بقى الشغل، مشتغلتش اخر غرزة. هنقل الغرزة الاولى اللي فيها الخيط، وبعد كده هقفل غرزة، اشد كده الخيط عشان الغرزة اللي قدام ما تقعش. هشتغل كمان غرزة واقفل الغرزة التانية. تمام. هكمل بقية السطر مقلوب، وبعد كده اشتغل السطر العادل ما عدا اخر غرزة، وفي بداية السطر المقلوب اللي بعده هبدأ انقص غرزة واحدة اللي هو السطر التاني في حردة الرقبة. اشتغلت السطر العادل ما عدا اخر غرزة، هلف الشغل، هنقل الغرزة الاولى وبعد كده هقفل غرزة. تمام. هكمل السطر المقلوب كله. كده انا خلصت التنقيص اللي من ناحية فتحة الرقبة. هشتغل السطر المقلوب كله والسطر العادل كله حتى اخر غرزة، لان مفيش تنقيص تاني من المكان ده. وفي بداية السطر المقلوب اللي بعده هرجع لكم عشان نعمل التنقيص اللي بعد الخمس غرز. ده السطر المقلوب اللي بعده. هشتغل خمس غرز، بنقل الغرزة الأولى واشتغل خمس غرز، دول كده أربعة، خمسة. هشتغل بقى
مرة تناقص، هشتغل الغرزة الستة والسبعة مع بعض بالطريقة دي. تمام. هكمل السطر المقلوب وبرضو هشتغل السطر العدل كله، والسطر المقلوب هنقص بنفس الطريقة اللي انا عملتها دلوقتي. هعمل كام مرة؟ هعمل كمان 4 مرات، لان التنقيص 5 مرات، فانا اشتغلت كده مرة وفاضل لي 4. ده شكل كده غرزة التنقيص اهي. هشتغل بقى السطر العادل، وفي السطر المقلوب هقص بنفس الطريقة، وهكرر الخطوة دي 4 مرات. كده انا خلصت التنقيص بتاع الكتف كله، نقصت 5 مرات، وبعد كده اشتغلت سطر عادل. يعني بعد اخر تنقيص كان التنقيص في السطر المقلوب، اشتغلت السطر العادل اللي بعده. كده انا خلاص خلصت حردة الرقبة بتاعة الصدر. لو هنشتغل رقبة قصيرة هنشتغل 4 سطور عليها، فطبعا هتقفل معانا الرقبة دي شوية، وهي اصلا المفروض تبقى رقبة واسعة عشان لو هنلبس تحتيها شميز او كده. اما بالنسبة لو هنشتغل اللي هو الكولا، لازم يكون الهاي كول، يعني لازم يكون الفتحة طويلة او الفتحة بتاعة الرقبة واسعة، عشان تعمل معانا وسع، يوسع لدخول الراس من الفتحة. هقفل بقى الكتف التاني، برضو بقفل بنفس اتجاه السطر مقلوب، يبقى بشتغل سطر التقفيل مقلوب. كده خلاص خلصت حردة الرقبة بتاعة الصدر. الجزء التاني ان شاء الله هنشتغل حردة الرقبة بتاعة الظهر، وكمان هنشتغل الكولا والتقفيل. الطلب مني ان انا اشرح طريقة عمل الكولا القصيرة والكولا الطويلة، فاحنا هنشتغل مع بعض الكولا الطويلة، وهشرح لكم بالتفصيل لو انتوا حابين تعملوا بس بليسيه صغير كده، ازاي هنشتغل وازاي هنلقط الغرز. كده الجزء الاول خلص، واشوفكم ان شاء الله على خير في الجزء التاني. وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة لو لسه ما اشتركتوش. اشوفكم على خير، سلام عليكم.